تصورينا. Danke. Merci beaucoup يارا. هلو، نحن عنا طقس اليوم كتير كتير حلو. حبيت لكم hi واتمنى لكم أمسية سعيدة ونهاركم حلو إن شاء الله يا رب. بس هيك احنا منتشرين بالحقلة مثل العادة لما بيكون طقس حلو. يا رب كل ايامكم حلوة ويكون نهاركم حلو. يارا صوري الحصان ماما كتير حلو، ببين. قربي لقدام، شوفي من هون صوري بيزبط معك. هون هي بين كتير حلو. يا نحن ما زلنا منتشرين بالحقل. اليوم الطقس كتير كتير حلو. بدي منكم دعوة كتير حلوة. يا رب. هيك دعوة حلوة على نية صافية. ربنا ما بيخذل عبده، بس العبد بيخذل عبد. دعوة مستجابة منك يا رب. حبيت لكم هون، ودايما تبقوا بخير.